علينا. صافي ملي راه تنزل تهرب. نحترم الجزء الصحفي، خلينا ساعة نتسناو حنا ساعه حنا déplace. ولد حوات ختم موسم مولاي عبد الله. ولد حوات اللي ما تعرفوش هو اللي تيغني ديك الاغنيه: وهاد الليلة حياتي نمشي بيرات ونعيطوا للبنات، ما تسمع غير. ديالك تجي بحال شوية ماشي هو. سيروا جيبين. اخوان اخوان. شنو كدير انت؟ شنو كدير؟ شنو كدير؟ التسهيل. ما تسبش، ما تعيطش. شتي القراية شحال مزيانه، هنا تيبان لك بنادم واش واعي ولا ما واعيش. عندك الحق. بنات العار، كنقي في هاد الحوسه، ويلي شوفوا على قنان في عندها قداش بيلي، راه ما يمكنش، ويلي تصدمت وحق الله، ويلي ويلي ويلي، تقولي لي الحوته دايرة البوتوكس. اختي هذا راه فم ديال بنادم، نوضي ديها الفران قبل ما دير لك الراجل. استغفر الله العظيم. فكرتني غير في واحد الدري عضاتو نحله. خوتي، غادي نوريكم في الحية قرصتني نحله في شواربي، ما تضحكوش. ايوا الاخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى كالعادة نكون خفيف ظريف عليكم، وكالعادة فيديوهات مضحكه، ولا كان شي حاجة غادي نناقشوها الاخوان بدون اطاله. ولكن قبل ما ندوزو ما تنساوش ديك abonner الاخوان. ديروا abonner. وشكرا للتعاليق ديالكم في الفيديو الاخير، ونبداو على بركة الله. فاش كتزوجي من ال live ديال الفقيه؟ حكي لي راسي، حكي لي راسي. وكي لي راسي، وكي لي راسي. حكي لي راسي، حكي لي راسي. وكي لي راسي. ايوا هذا هو الزواج ديال الفيسبوك والزواج ديال المواقع، انت وزهرك يقدر يخرج لك شي واحد بحال ما هذا. حكي لي راسي، حكي لي راسي. ما حشمتيش. ان كيدهن العظيم. كون كان شي راجل كون داز عليها الثور وطاقي لي داك عشيرك، قولي شوف الثور ولا بحال المش قدام هاد خيتي هادي باش ما يبقاش فيه الحال. لا، انا عاد قلت انا حمل، je suis bélier، je suis pas très méchant، ماشي قبيح نهائيا، غير اكتشفت في الحياة من خلال الادوار اللي تعطوني، اللي ما عرفتش علاش هو ما تيقول حد طويل وغليظ وهايش، هذا هو ربما غيكون قبيح، بالعكس يقدر يكون القبيح هو اللي كيهز حجره صغيرة ماشي حجره الكبيره. واكتشفت في الحياة من خلال الادوار اللي تلعب على انه حنا راه فينا جوج، فينا الخير وفينا الشر، وكنختاروا، يعني كتبقى تختار، لانه شخصيا انا مختار الخير، مختار نكون مزيان، نكون ظريف، نكون عندي علاقات مزيانه. وبالتالي ملي كنشتغل على دور كيف كنقولوا قبيح وهذا، كنلقى فين كاين ال créneau، فين كاين الخلاف، فين كاين la différence، الفرق. با زكريا ما تقلقش، ولكن عمرني نسالك واحد اللقطة في واحد الفيلم ما بقيتش عاقل على سميتو، كانوا شنقوك وخرجوا عينك، عمرت نسى لي ديك اللقطه. والله العظيم الاخوان انا غير ضاحك، ولكن هاد النوع هذا تيكون ظريف، تيكون ظريف والله العظيم. اللهم لبيك. دابا هذا واش نقولوا ليه؟ واش مرضي الوالدين ولا مسخوط الوالدين؟ لبيك، لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك. حيث القلوب. هو دار لي عليه نلتمسوا ليه العذر وما لقاش فاش يهز ميمتو، ولكن راه دار لي عليه وسعداتو بار بالوالده ديالو. طلع في الهضره، جبد موس قد هكا من هنا وجاي عندي مسافة ديال 10 د المتر. انا مسلح، انا باش تعيش في ميامي وتخدم في الليل. كنتي كتهز معاك السلاح؟ وجبت السلاح ديالي وقلت له غادي نضربك. قال لي بالكلم بالانجليزية واحد الكلمة خايبه. كنت نغزل نغزل نغزل، ولكن اما انا ولا هو. قال لك غنضربك غنضربك. جيتو هنا طاح. شديتي؟ مشيت شديت، انا j'ai paniqué، ما عرفتش ما ندير. نقصت على 20 متر على اليمين كاينه pompe d'essence، ما كانش داك الساعة ال portable. مشيت نجري باش نعيط للبوليس. واحد الطوموبيله مورايا يلاه شافت plaque ضربت وهربت، فات تبعني قبطني من هنا. قلت له راه غنعيط للبوليس، قال لي مشي معاك، قلت له يلاه. مشيت وعيطت للبوليس وجاو داك الساعة قلبوا لقاو تيدخل 10 المرات للحبس في الشهر. انا قلبوا النمرة ديالي لقاوني clean. واش شكيت اخويا نعمان الحلو في التعاويد ديالك شي حاجة ما هياش. كيفاش انت ضربتيه بالقرطاس ولا تبعك واحد وشدك من راسك؟ ما خافش على راسو مثلا؟ شي حاجة ما هياش، ولكن ما عنديش الدليل. كتبوا لي نتوما في التعاليق شنو بان لكم في التعاويد ديال نعمان الحلو. اكثر حاجة كنت نكره في صغري هي هاد الفركه اللي كانت تفركني الوالدة نهار الحد. اودي هاد التفريكه راه ما يديروها غير العيالات ديال بصح، وهاد التفريكه ما يعقلوا عليها غير الجيل الذهبي. اي غير الجيل الذهبي الاخوان. اي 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 كل وقت ووقتها، ماشي كبير في l'âge. تنعاود لكم اخوان، وصلنا لنهاية الحلقة، فتتمنى كالعادة نكون خفيف ظريف عليكم. الناس اللي تيحطوا التعاليق الزوينة، شي تعليق اخر زوين، les likes ديالكم، متابعه القناة باش توصلوا بكل ما هو جديد، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. نتمنى نكون خفيف ظريف عليكم. تحياتي للجميع. نعرف عروسه مسكينه، يعني ماشي قريبه ليا من العائلة، ولكن ناس يعني تنعرفهم. كانت كتحني، جات لعندها بنت خالتها، جلست حداها، تصورت معاها، بقات جالسة حداها بنت خالتها، وانا عارفه شنو تنقول. عطاتها كلينيكس في يديها، قالت لها البياض ديالك صافي. مشات كتشطح، كان الشطيح والرديح وداك الشيء، وهي شدت مسكينه هذاك البياض ديالها، كانت واقيلا دايرة لي الفلوس ملوياهم في كلينكس. والله انا زعما سمحوا لي زعما لان كنهضر بصراحة، لا تلقائية بعفويه، ما برزتش لا غدا في العرس ديالها. لا حول ولا قوة الا بالله، ما برزتش لا غدا، هبلت مسكينه. انا بغيت نعرف هذاك اللي تيادي خوه المسلم شنو غادي دير قدام مولاك. ما يمكنش، انا ما كذبش عليكم، ما تنتيقش السحر، ولكن فاش يطلعوا لي هاد الفيديوهات هادو بان وحده جات مدات صاحبتها كلينيكس ومن بعد هبلات، انا ما كذبش عليك لحد الان دابا راه الزغوب ديال يدي وقف، والله ما نكذب عليكم تشوكيت. والفوق البحر كيعامر، جيو تعوموا، جيو تعوموا في ملاعبنا، شوف فوق الدنيا كي دايرة والدنيا واعرة. وعلاش تقولي بوك؟ ما فهمتش، وصل ال message بلا معيور. كتعايروا في دكاله، شوف الفوق البحر كي داير عندك هذا بلادكم، عندكم هادشي بديتكم نتوما، تحية دكاله عاوتاني. وتحية لدكاله، هي تحية لدكاله الناس الزوينين اللي بعقلهم، ما بحالك انت يا اختي راه كيشوهتي دكاله بوك.